السلام عليكم واهلا بكم في مطبخ ام احمد. دلوقتي هنعمل مع بعض الكشري المصري. نص كيلو عدس. نقعناه من بالليل وصفيناه من الميه بتاعت النقع بتاعته وغسلناه كده بالشكل ده. ونص كيلو رز غسلناه بالشكل ده برضه. وجبنا المكرونه نص كيلو مكرونه من الصغيره ديت ونص كيلو اسباجيتي وسلقناهم مع بعض بالشكل ده. ونص كيلو حمص الشام سلقته، كنت نقعاه برضو زي العدس من بالليل وغسلته الصبح وشطفته من ميه النقع وسلقته. سلقته ازاي؟ حطيت عليه بصلايه مقطعه، قربة وطماطمايه وفصين توم، وسبته لما اتسلق شويه وبعدين حطيت له الملح والكمون وبس على كده. طبعا الرز ني والعدس ني، هنقلبهم على بعض كده. جبت نص كيلو شعريه وحمرته كده في ربع كوبايه زيت، وبعد ما قلبت العدس على الرز بالشكل ده على بعض، هننزل بيهم على الشعريه كده كله مع بعضه على النار. انا ما سلقتش كده لا عدس ولا رز ولا حاجه خالص، كله حطيته ني على بعضه كده. هنسويه مع بعض. هنقلبه الشعريه مع العدس، وهنحط الميه، مش هنكتر ميه كتير. طبعا الميه احنا مسخنينها جامد اهي، بس ميه كده عشان ما يعجنش. نحط الملح ونغطي ونسيب يستوي مع بعض. الملح هنحط معلقه كبيره خالص كده مليانه، ونقلب ونغطيهم ونسيبهم لما يستووا مع بعض على النار كده. وهنا جبنا الطاسه وحطينا فيها معلقتين زيت كبار، وهنحط فيها حبه توم معلقه ونص توم كبار كده، وهنحمرهم. هنا هنعمل التسبيكه بتاعت الكشري. بعد ما شوحنا التومه شويه كده على النار لوحدها، هننزل عليها بمعلقه كزبره ناشفه كده، نشوحهم شويه مع بعض كده. بعد ما حمرنا التومه بالكزبره الناشفه كده ريحتها تحفه طبعا، هنطفيها بمعلقه خل كبيره. بس هنجيب الطماطم بتاعتنا، طبعا الطماطم احنا ضاربينها في الخلاط كده. هنحط الطماطم ودي التسبيكه بتاعت الكشري، خلصناها كده. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنحط لها بقى التتبيله بتاعتها، الملح والفلفل. طبعا هي في حبه زعتر، لو حابه تحطي زعتر حطي زعتر، انا حطيت لها حبه زعتر. دول براحتك. حبه كمون، حبه فلفل اسمر، ملح. طبعا ملح مش كتير عشان احنا حاطين خل، هنسيبها تتسبك كده مع نفسها. وهنشوف العدس كده والرز عمل ايه عشان نوطي عليه النار. طبعا تاخدي بالك من الحته دي كويس. نديله تقليبه كده، وهنهدي عليه النار خالص ونسيبه لما يستوي براحته. مع بعض الدقه بتاعت الكشري، معلقتين خل كبار كده، معلقتين عصير ليمون. دي ما تنفعش تتحط على النار خالص، لازم تتعمل على البارد. هنقلب التومه مع عصير الليمون مع الخل. هنحط لها كمون، حبه فلفل اسمر صغيرين، وهنحط الملح كده ونقلبه ونزودها كده بميه. كل ده على البارد كده. وكده خلصنا من الدقه بالشكل ده. هنعمل مع بعض التسبيكه اللي هي الصلصه الحراقه. هنجيب معلقتين شطه كبار، لو حابه تزودي شطه زودي انت وراحتك يعني حسب ما
وهنحط لها حبه برضو كمون على فلفل اسمر كده. هنحط نص معلقه ملح على الشطه كده، وهنجيب نص كوبايه تسبيكه من اللي احنا عملناها قبل كده على النار، وهنحطها عليها كده وهنقلبها. ودي الشطه اللي هي الشطه بتاعت الكشري الحراقه. عايزه تزودي الشطه زودي، حط لها حبه زيت زيتون، حط لها حبه زيت زيتون، حط لها حبه زيت ذره. دي الشطه، دي الشطه الحراقه. الرز والعدس والشعريه استووا مع بعض، والمكرونه طبعا احنا كنا مسوينها مع بعض قبل كده، والحمص. جبنا العدس بعد ما استوى، والرز حطينا طبقه عدس ورز، وبعدين طبقه مكرونه وطبقه عدس ورز تاني، وبعدين حطينا التسبيكه اللي هي الحمراء اللي هي بالطماطم، وحطينا البصل زي ما انتم شايفين كده، ودي الدقه اللي بالخل والثوم، ودي التسبيكه الحاميه اللي هي بالشطه للي بيحب الشطه، ولو حابين تزودوا اكتر من كده شطه زودوا. وبالهنا والشفا، ولايك وشير، وسلام عليكم.